السلام عليكم واهلا بيكم. معاكم اسامه رستم. نزل iOS 17 النسخه الثالثه، والنهارده هكلمك عن اهم ميزه نزلت في iOS 17. اهم ميزه نزلت في التحديث باختصار اللي هي Stolen Device Protection. ابل اضافت ميزه ان الشخص اللي معاه الباسورد بتاعك ما يقدرش يغير الباسورد ولا يقدر يغير اي حاجه الا عن طريق الفيس اي دي. يعني بكل بساطة كان الموضوع بصراحة بسيط جدا. لو أي شخص معاه الباسورد وكتبه هيظهر له على طول اختيار نيو باسورد، تقدر تغير الباسورد. وطبعا لو معاه الباسورد يقدر يتحكم في الفون بتاعك بشكل كامل، من الاي كلاود للصور لكل حاجة يقدر يتحكم فيها. تعال ندخل على الميزة ونشوف بتقول ايه. عشان تفعل الميزة ادخل على الاعدادات، بعد كده انزل تحت ادخل على الفيس اي دي والباسكود، ومن هنا هتنزل تحت هتلاقي فيه اختيار جديد اسمه Stolen Device Protection. ده هتلاقيه عندك اول ما تعمل التحديث هتلاقيه اوف. اضغط عليها وشغلها. ودلوقتي بعد ما شغلت الميزة مفيش اي شخص هيقدر يعمل اي حاجة في التليفون بتاعك الا عن طريق الفيس اي دي. ولو اي حد تاني جاي يقفل الميزة دي وجاي يعمل لها تيرن اوف، هتلاقي ظهر لك اللي هو مش متعرف على الفيس اي دي عشان يقفل الميزة. وكمان الميزة الكويسة جدا لو انت صاحب الفون وجيت قفلتها، الجهاز هيقولك ان انا مش متعرف على المكان اللي انت فيه. المكان اللي انت فيه سواء الشغل او البيت لازم تكون في المكان ده عشان اقفل معاك الخاصية عن طريق الفيس اي دي. وكمان بتقولك ان انا مش هقفل الخاصية دي الا بعد ساعة واحدة بس. وبالتالي دي ميزة كويسة جدا من ابل انها تضيف سيكيورتي او حماية للشخص. وبالشكل ده انا رأيي الشخصي ان الميزة دي ممتازة جدا وهتفيدك لاي حد معاه الباسورد بتاعك ما يقدرش يتحكم كمان في الفون بتاعك الا عن طريق الفيس اي دي. ولو فونك قديم وبيدعم التاتش اي دي برضو مش هتتقفل الا عن طريق التاتش اي دي. في حاجة تانية هم اضافوها، ولكن الحاجات اللي جاية دي انا بالنسبة لي حاجة مش هستفاد بيها زي الصور. اضافوا صورة سودة وعليها ورد وتقدر تغير فيها وبتعمل انيميشن. الميزة اللي فيها بس ان انت كل ما تقفل الشاشة وتفتحها الورد اللي على الشاشة بيتغير. انا بالنسبة لي حاجة مش مفيدة يعني. بس كده، وفي النهاية اتمنى تكون استفدت معايا. ولو عجبتك الحلقة متنساش اللايك والسبسكرايب، وادخل عندي عشان تشوف المحتويات اللي فاتت وتعرف احنا بنتكلم عن ايه. شكرا ليكم واشوفكم على خير. كان معاكم اسامة رستم. سلام عليكم.